السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد مساء اليوم جورنال فير جاب عنوان جماهير الرجاء تختار سفيان الرحيمي كرجل لمقابلة الفتح الرباطي. واختارت جماهير فريق الرجاء الرياضي سفيان الرحيمي كرجل المباراة أمام الفتح الرباطي برسم الجولة الأولى من البطولة الوطنية. ونشرت الصفحة الرسمية للفريق الأخضر على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك صورة بعد صافرة نهاية المباراة المذكورة حول أفضل لاعب رجاوي في المقابلة، إذ تكرر عبر التعليقات اسم سفيان الرحيمي فضل مساهمته الكبيرة في قيادة النسور للعودة بالتعادل ضد فريق الفتح الرباطي. بالمقابل رفضت بعض التعليقات فكره تنصيب اي لاعب رجل اللقاء في ظل عدم تحقيق نتيجه الفوز، وطالبت بحذف هذه الفقره في حال تحقيق التعادل او الهزيمه، بحكم ان الرجاء مطالب دائما بالفوز لا غير. فيما شارت تعليقات اخرى ان سفيان كيستحق رجل اللقاء بعد ما جنب فريقه الهزيمه، خصوصا بتلقي الهدفين في ظرف وجيز، واستطاع انه يرجع الفريق في المقابله وكان قريب من حصد 3 نقاط لولا بعض الاخطاء الدفاعيه اللي كلفت الرجاء تلقي هدف التعادل في اخر الدقائق. هذه اسباب ابعاد الهدودي والورفلي عن قمه الرجاء والفتح الرباطي. وارتأى الطاقم التقني لفريق الرجاء الرياضي عدم الاعتماد على مروان الهدودي وسند الورفلي في المباراه امام الفتح الرباطي امس الاحد، وفضل الاشراك الثنائي الياس الحداد وعبد الرحيم الشاكر، الامر اللي فاجأ جماهير الرجاء الرياضي. ووضح مصدر قريب من الفريق الاخضر ان جمال السلامي فضل عدم الاعتماد على الهدودي والورفلي لعدم جاهزيتهم بشكل كامل لخوض المباراه، اذ ما خاضش الهدودي مباريات كثيره مع فريق الدفاع الحسني الجليدي بعد علم الفريق الدكالي بتوقيع عقد رسمي مع الفريق الاخضر. فيما الورفلي تاخر في عودته للتدريب بعد استفادته من العطله الصيفيه وسافر لليبيا لزياره عائلته، اذ ما جراش حصص تدريبيه كثيره رفقه النسور الخضر. ومن المرجح باش يكون مروان الهدودي وسند الورفلي حاضرين في تشكيله الفريق الاخضر في المباراه المقبله برسم البطوله الوطنيه. الرجاء الرياضي يستعيد نجومه قبل مواجهه سريع واتزم. وفي التفاصيل غير ساعة الطاقم التقني لفريق الرجاء الرياضي خدمت بعض اللاعبين البارزين في صفوفه، وذلك قبل مواجهه ضيفه سريع واتزم الخميس المقبل لحساب الجوله الثانيه من البطوله الوطنيه. ومن المنتظر باش يلتحق بتدريب الفريق الاخضر غدا الثلاثاء اللاعب محمود بن حليب، الاخير اللي قرر المدرب جمال السلامي منحه يومين للراحه وابعاده عن مواجهه الفتح الرباطي من اجل استعاده عافيته. وغيستعيد الرجاء ايضا خدمات كل من عمر بوطيب وفابريس نغوما قبل مواجهه سريع واتزم بعد استعاده كامل لياقتهم البدنيه، خاصه بالنسبه للاعب نغوما اللي التحق بتدريب النسور الخضر متاخر. يشار ان فريق الرجاء الرياضي غيستقبل فريق سريع واتزم الخميس المقبل على ارضيه المركب الرياضي محمد الخامس بالدار البيضاء على الساعه 7:30 مساء برسم الجوله الثانيه من البطوله الوطنيه. جمال السلامي اتمنى تحطيم رقم اوسكار فيلوني. واعترف جمال السلامي مدرب فريق الرجاء الرياضي بانه كيبحث على بناء فريق قوي وبعناصر متوازنه لخدمه مصلحه الفريق الاخضر في المستقبل، سواء استمر كمدرب للنسور او تقل من منصبه. ونقلت جريده الاخبار تصريحات جمال السلامي لاحد المواقع وقالت ان مدرب الرجاء الرياضي السلامي كيتمنى باش يحقق رقم اوسكار فيلوني او تحطيمه، اذ اعتبر المدرب الارجنتيني الوحيد في ال20 سنه الاخيره اللي بقى مدرب الفريق الاخضر اكثر من سنتين متتاليتين. وتمنى السلامي باش يستمر في استكمال بناء مشروعه رغم الصعوبات الماليه اللي كيعيشها الفريق وتحقيق القاب اضافيه مع فريق الرجاء. وبخصوص تركيبته البشريه المثيره للجدل اعتبر السلامي جيده لكنها كتعاني من بعض الخصائص في مراكز مهمه وغياب بدلاء اللاعبين الرسميين، لكنه بعد مجالسته المسؤولين الرجاويين خاصه محمد اوزال وجواد الزياد رئيس الفريق الاخضر اقتنع بضروره الاعتماد على اللاعبين الحاليين اللي تحت تصرفه وانتظار الميركاتو الشتوي المقبل لتصحيح ما يمكن تصحيحه بتعاقدات معقلانه. جواد الزيات يصر على ابعاد بودريقه قبل رحيله عن الرجاء. وكيصر جواد الزيات رئيس المكتب المديري لفريق الرجاء الرياضي على تجميد انخراط محمد بودريقه رئيس الفريق السابق والمنخرط الحالي بسبب تصريحاته السابقه اللي جرت تسريبها وتم تداولها على نطاق واسع على مواقع التواصل الاجتماعي منتصف شهر ماي الماضي. وكشفت مصادر مطلعه ان جواد الزيات اللي اشار استقالته من تسيير الرجاء وضح خلال اجتماع المكتب المديري للفريق الاخضر اللي تعقد السبت الماضي انه عازم على تفعيل قرار تجميد انخراط بودريقه للموسمين الرياضيين المقبلين. وشدد المصدر ذاته ان الزيات كيامل في انتزاع موافقه منخرطي فريقه لتفعيل وتنفيذ قرار تجميد عضويه بودريقه والمصادقه عليها خلال الجمع العام المقبل للفريق الاخضر اللي يتم تحديد موعده يوم 21 من شهر دجنبر الحالي وفقا لمقتضيات القانون الداخلي للفريق. وكان محمد بودريقه رفض في وقت سابق حضور جلستين اللجنه التاديبيه للفريق الاخضر للاستماع ليه بخصوص التسجيل الصوتي المنسوب ليه، واللي وصف من خلاله هذا الاخير ان الرئيس الحالي للرجاء جواد الزيات بانه ماشي رجاوي وغير خشوه تما. يتمنى لن ادفع للرجاء مصاريف تكوين لاعبيه. وفي تفاصيل الخبر
تحدث هشام ايتمنه رئيس شباب محمديه الموقع سبور 1 على الضجه اللي ثارت حول تعاقده مع شبان الرجاء الرياضي، كما انه صرح بالسبب اللي غيعفيه من دفع مصاريف تكوين الفريق الاخضر. وابدا رئيس شباب محمديه استغرابه من الضجه اللي ثارت بعد تعاقده مع لاعبي الرجاء الرياضي، ووضح ان الفريق الاخضر تعاقد بدوره مع بعض اللاعبين الشبان من بعض الفرق الوطنيه على غرار المغرب الفاسي والكوكب المراكشي وانديه اخرى، وهذا كيدخل ضمن التنافس الشريف من اجل تطعيم الفريق بلاعبين شبان قادرين على تقديم الاضافه. غير ذلك فكل ما كيتقال في هذا الصدد فهو مجرد كلام لا اساس له من الصحه. وحول ما اذا كان الرجاء غيطالب بمبلغ تكوين لاعبين، قال هشام ايتمنه ان اللاعبين اللي تم التعاقد معهم ما كيربطهمش فريق الرجاء الرياضي اي عقد، ومسؤولي الفريق الاخضر واعيين بهذا الامر، وهذا الشيء هو اللي غيعفيه من دفع مصاريف تكوين اداره الرجاء. لاعب رجاوي ضمن اهتمامات انديه فرنسيه وبلجيكيه وسويسريه، وشارت عده منابر اعلاميه ان الدولي الكاميروني فابريس نغا لاعب فريق الرجاء الرياضي صبح ضمن اهتمامات عدد من الانديه الاوروبيه خلال مرحله الانتقالات الصيفيه. وكشف موقع فوتبول 365 ان الظهير الايسر نادي الرجاء الرياضي صبح ضمن اهتمامات عدد من الانديه بالدوري الفرنسي بالدرجه الاولى، وضاف ان فريق زيوريخ وفريق يونغ بويز السويسريين وريزا سبورت تركي وشارلورو البلجيكي مهتمين بخدمه اللاعب المذكور. ووضح المصدر نفسه ان الانديه الفرنسيه اللي وضعت اللاعب الرجاوي ضمن اهتماماتها هي ديجون وبريست وانجي ولوريان وريمس. كتجر الاشاره ان فابريس نغا كان ضمن اهتمامات كل فريقي تولوز الفرنسي والانيا سبورت تركي خلال مرحله الانتقالات الصيفيه الماضيه. يهم الرجاء 8 لاعبين جدد بلائحه الاسماعيلي لمواجهه الفريق الاخضر. وفعلا على خصم الرجاء بالبطوله العربيه للانديه البطاله، اقدم نادي الاسماعيلي المصري على اضافه 8 لاعبين جدد لقائمته في كاس محمد السادس للانديه العربيه البطاله تحسبا لمواجهه الرجاء الرياضي في دور نصف النهائي. وقاموا مسؤولي الاسماعيلي بتسجيل 8 صفقات جديده تعاقد معها النادي خلال الميركاتو الصيفي اللي انتهى امس بمصر استعدادا لاياب النصف النهائي امام الرجاء الرياضي. وضم فريق الاسماعيلي لقائمته العربيه الانغولي ايري بابل والجزائري رضوان شريفي، بالاضافه للثلاثيين مروان الصحراوي وفخر الدين بن يوسف، ثم عادل محمد واحمد مصطفى وشكري نجيب لاعب من الاعاره، وحارس المرمى محمد صبحي. يشار ان الاتحاد العربي حدد يوم 11 يناير المقبل كموعد لمواجهه ممثل كره القدم الوطنيه فريق الرجاء والفريق المصري ضمن اياب المربع الذهبي بالمركب الرياضي محمد خامس الدار البيضاء. كان هذا اخر خبر رجاوي في هذا اليوم جورنال فير، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجاوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه آرائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.